هي في اللغة العربية فائدة. الإصبع مثلثة الهمزة والباء، يعني تقول مثلثة الهمزة مفتوحة ومكسورة ومضمومة، الباء تقولها مفتوحة مكسورة ومضمومة، كلها صحيح 9 لغات. والعاشر أسبوع، يعني لاحظوا إصبع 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 أصبع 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 أصبع. كما صحيح كما تغلط صحيح، كما لسانك يغلط يطيح فيها صحيح ان شاء الله. هذه في اللغه العربيه ثريه. لذلك يقول لك واحد انتم ما عرفتوش، انتم ما قرأتوش انجليزيه ولا اسبانيه ولا كذا، اذا ما عرفتوا والو. يا عبد الله هلم الى البحر، هلم إلى البحر. اللغة العربية بحر لا ساحل له. وصدق شاعر النيل حافظ إبراهيم المصري حين قال على لسان اللغة العربية: رجعت لنفسي فاتهمت حصاتي، وناديت قومي فاحتسبت حياتي، رموني بعقم في الشباب وليتني عقلت فلم أجزع لقول عداتي. أنا البحر. من البحر؟ العربية، اللغة العربية. أنا البحر في أحشائه الدر كامن، فهل سألوا الغواص عن صدفاتي؟ وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما ضقت عن آي به وعظاتي، فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة وتنسيق أسماء لمخترعاتي؟ كلام الله كله لفظا وغاية، وسعته اللغة العربية. وبعد كي يوصلوا الآلة يقول لك هذه ما نقولهاش اسمها في اللغة العربية، هذه وصلها ميكرورديناتور. يا عبد الله عندها اسمها في اللغة العربية، انت اللي ما تعرفش، انت فقط لا تعلم. كلام الله كله وسعته لفظا وغاية، فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة وتنسيق أسماء لمخترعات؟